اقسم بالله العظيم يا السودان، نحن ما دايرين لك الدمار ده والله. شايفين الدمار؟ شايفين الدمار يا ناس؟ اقسم بالله يا سودانيين، احنا ما دايرين الدمار ده. ده الدمار يعني الطلق دي يعني جاي وقتلوا اصحابي وكلهم. يعني السنة ذاتي ما قادر نرجع البيت، ما عارف نعمل شنو. جيت هنا، جيت ما عارف جيت ليه بيت ناس صاحبي بجاي ده. هو دمار والله، دمار زي الدمار. اقسم بالله احنا السودان ما دايرين الا زي ده والله. والله يا سودانيين، احنا ما دايرين لكم زي ده، اقسم بالله. والله ضرب زي الضرب، دانات دانات تخش في البيوت والله، والله خش في بيوتنا. اقسم بالله السودان ما دايرين الا زي ده والله.